لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك وإن قست القلوب، لبيك وإن فاضت الذنوب، لبيك ربي وإن لم أكن في صفوفهم مصليا، لبيك ربي وإن لم أكن بين الزحام ملبيا، لبيك اللهم عفوا وعافية. السلام عليكم، عيدكم مبروك، كل عام وانتم بألف خير، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا. نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم راح نشارك معاكم أجواء عيد الأضحى، إن شاء الله تستمتعوا. بداية اللهم صل على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كما راكم تشوفوا في la vidéo نتاعنا، من جا بابا وراجل عمتي مصلاة العيد، حدد بابا الماس اللي كانوا باقيين وبداو ذبحوا الخروف نتاع راجل عمتي وموراها نتاعنا، عاود مشاو ذبحوا وسلخوا الجوارين. ماما يعطيها الصحة شوطت زوج زلالف على الحطب، وانا عمرت les poumons بالماء، كاين اللي ينفخوهم، حنا لا نعمروهم بالماء. الخروف تاني كي نجيو نسلخوه ما نفخوهمش. بنت عمتي كانت تشد معايا، ومن بعد غسلنا الكبده والطيحان وكاع، وماما نقت الدواره وعاونتها في وحده برك، لانه كي كانت تنقي في وحده انا كنت ندير حاجة اخرى. كرتتها غير بالماء اللي حامي. كاين اللي يخليها هاك برك يغسلوها، هو كل واحد وكيفاش. حنا لو كان ما نرجعوهاش بيضة ما ناكلوهاش، يعني في المنطقة اللي نسكنوا فيها كامل ينقوها. هذا بوزلف نتاعنا عنده 4 نتاع القرون. هنا كانوا يسلخوا الخروف، الحق بابا وراجل عمتي يد بيد معانا، كنا ملتمين ونضحكوا. كانت خاصتنا عمتي برك ربي يرحمها. هذا اول عيد لينا بلا بيها، يعني خلات بلاصتها فارغة، خاصة كي جينا نفطروا وهي ما كانش، لكن الحمد لله ربي يرحمها ويرحم جميع المسلمين. هنا كانوا يغسلوا هذه اللي يقولوا بلي بكري 7 نتاع النساء ما قدرولهاش، اليوم وحده برك تقدر لها، ياك مانيش غلطه. Voilà، من كملنا دوار الزوجة دخلت درت les poumons يغلاو في الماء برك، ومن بعد نقطعوهم قطع صغار، لانه احنا في النهار الاول نتاع العيد نطيبوا بوزلوف مع الحمص، وكي يجيو يزورونا نضيفوهم القهوة والكاطو، وتان نمدو لهم بوزلوف ياكلو، وهذاك البوزلوف نديرو معاه كدواره مقطع قطع صغار، و les poumons تاني مقطعين قطع صغار. وهنا راجل عمتي كان يشوي لنا الكبده باش نفطرو، وماما غسلت بوزلوف بالماء وايزيس، وبابا فلقو. شكون كيفي ما ياكلش بوزلوف؟ انا نحب ريحته في الماكلة برك، بصح هو ما ناكلوش، ما على باليش، ما نقدرش ناكلو. شوالنا الكبده الاولى ودخلنا للدار، كنا نديرو لها الشحم، وتان شوال القلب على بين ما نكملو نعمرو الصفافد. الصراحة راجل عندي يعرف يشوي بزاف، يعني كل شي كملناه بالخف، ما عطلناش عليها. يقول لك المعاونات وقتل السبع. Voilà، هذا هو فطورنا. كنت قليت البطاطا ودرت السلطة نتاع الفلفل، اختي كانت شواتو على الفحم، والكبده والقلب اللي شواه لنا راجل عمتي مع الدلاع بارد bien sûr. والماعن اللي شفتوهم كانت غسلتهم بنت عمتي واختي. ومن كملنا كل شي دوشت ولبست هاد البدعية والنعاله. وفي الليل كامل كي تعشينا خرجنا باش بابا وراجل عمتي يفصلوا الكباش. ما على باليش علاش تعجبني هاد المرحلة بالضبط. من الشهر هذاك اللي كانوا يقصوه به vrai عاون مشغل، ما جبروش صعوبة بزاف باش يقصوه. ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo اذا عجبكم، واذا راكم اول مرة تزوروا قناتي ديروا اشتراك فضلا وليس امرا. غادي نخلي لكم الانستغرام تاعي في اخر la vidéo، تما تلقاوني ديما معاكم نحط في les stories. وما تنساوش تان تكتبوا لي في les commentaires كيفاش فوتوا العيد، كيفاش كانت الاجواء، وتان واش حابين تشوفوا في القناة نتاعي، واش حابين ندير لكم les vidéos. ودروك وصلنا لنهاية la vidéo نتاعنا، ما عندي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.